بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. بفكركم بمراكزنا دايما في أول الحلقة، وبنقول عندنا المركز الرئيسي في المهندسين 85 شارع السودان، في تاني في الشيخ زايد في توين تاورز، إلى جانب مراكزنا المنتشرة تقريبا في كل المحافظات، في الأقصر وأسوان اللي لسه راجع منها، وعندنا طبعا في الوادي الجديد في الدخلة. والمفاجأة، وزي ما بعودتكم دايما عندنا دايما مفاجآت، عندنا ان شاء الله الاسبوع اللي بعد الجاي، الخميس اللي بعد الجاي في بني سويف باذن الله. بفكركم برضو ان صفحتنا على الفيسبوك مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم، بستقبل فيه كل ملاحظاتكم، كل اسئلتكم، كل فيديوهاتكم، وبجاوب عليها شخصيا يوميا على مدار ال 24 ساعه. دايما بقول ابعتوا لنا حالاتكم الصعبه، فيديوهات صوت وصوره، وخاصه حالات الشخير اللي هي عامله لنا كلنا مشكله، وخاصه ان الشخير عامل مشاكل ما بين الزوجين، سواء كان بالريح كريهه، سواء كان بالصوت العالي، سواء كان بالضعف الجنسي الناتج عن موضوع الشخير. بفكركم ان انا لسه راجع من الاقصر واسوان، يا دوبك الاسبوع اللي فات دون. الحقيقه شفنا حالات كتير جدا، حالات شخير يعني ما اقولكوش قد ايه. شفنا حالات مشاكل الحمى الروماتيزميه في اللوز، شفنا حالات لحميات، شفنا حالات حاجز انفي، حالات صغيره من لوز ولحميه، وحالات صعبه جدا بفضل ربنا عملناها، وهنعرضها لكم اول باول. بفكركم تاني ان شاء الله الاسبوع اللي بعد الجاي يوم الخميس هنكون في بني سويف. بفكركم ان مواعيد حلقتنا كل يوم سبت الساعه 5، وبتتعاد الجمعه الصبح الساعه 11 صباحا. نبدا حلقتنا، وزي ما بعودكم ان كل مره بنعمل 3 حالات. المره دي اللي عايز يشرب شاي، اللي عايز يشرب قهوه، اللي عايز يجيب حاجه يجيبها بسرعه ويقعد، عشان حلقتنا دسمه جدا وربنا يسهل ونقدر نخلص ال3 حالات دول. ال3 حالات دول حاله شخير، وكل مره شخير طبعا، بس حاله شخير مختلفه زي ما بنقول. حاله شخير الحاجه سناء 55 سنه، لكن هتشوفوا شكلها عامل ازاي، اكتئاب قد ايه، يأسة من حياتها قد ايه، عملنا لها عمليه ولا لا، فحصناها ازاي، كل ده هيبان. الحاله الثانيه لحميه لطفل عنده سنه، هكرر تاني، لحميه لطفل عنده سنه، والدته لفت، اوعي تعمليه، ده لسه بدري، اوعي تضيعي ابنك، اوعي اوعي اوعي، انتوا عارفين الكلام الكتير، هنجيبها لكم جوه اوضه العمليات بنعمل ايه وشكل اللحميه ايه. والحاله طبعا الثالثه دايما وشواش في الاذن. حبايبنا واهلنا في الصعيد دايما يقولوا وشواش في الودن. وشواش 5 سنين لمحمد، عملنا له ايه؟ عمليه، ادويه، جراحه، عملنا ايه؟ ده كله اللي هنشوفه النهارده ان شاء الله. نبدا حلقتنا بسرعه بسرعه. الشخير، ناس كتير بيسالني الحقيقه، هو ما احنا كلنا يعني كل الشخير بيبقى ليه عمليه يا دكتور هشام؟ كل واحد بيطلع صوته وهو نايم بنعمل له عمليه؟ لا طبعا. انا بقول دايما ان الشخير اللي بيتعمل له عمليه، الشخير بنقسمه شخير عادي جدا، اللي ممكن اي واحد فينا بيحصل له مره كل اسبوع اسبوعين، اللي هو يبقى راجع تعبان، راجع من شغله تعبان، مرهق، ما نامش كويس، و ينام بالليل يفتح بقه ويطلع صوت، مره كل اسبوع اسبوعين بالكتير، اكتر من كده مفيش. ده الحقيقه مش هو ده شغلنا، ومش هو ده الشخير اللي احنا بنتكلم عليه، ولا اللي بنعمل له عمليات او بنديله علاج. امال الشخير اللي بنتكلم عليه، الشخير اللي بنتكلم عليه والمشكله اللي هو العيان يوميا او الشخص يوميا فاتح بقه وبيطلع صوت، ده يوميا بس. ممكن يبقى كده بس يعمل له مشكله، لان ده بعد فتره بيخش في الحاله الثانيه اللي هو الشخير الخطير، اللي هو ايه؟ اللي هو مضاعفات الشخير. زي ايه؟ زي خنقه، زي مشاكل في القلب، زي ضعف جنسي، زي حرقان في المريء، اللي ناس كتير جدا بتشخص غلط على انها ارتجاع في المريء. طبعا الى جانب بقى النرفزه والخنقه وي حاجات كتير جدا. طيب هو ممكن يا دكتور هشام نعمل علاج للشخير من غير عمليه؟ ازاي؟ شوف حضرتك، الفيصل هنعمل عمليه ولا لا. بمعنى ايه؟ بمعنى لو حضرتك قدرت تنام بالليل
تقفل بقك لغايه الصبح من غير ما الهواء يخش ويدخل من بقك حتى لو بدون صوت، يبقى انت مش محتاج عمليه شخير خالص. جرب، ولو قدرت تقفل بقك انسى خالص ان انت عندك مشكله شخير، انسى خالص ان ممكن يحصل لك مشاكل. امال مشكلتنا الاساسيه في ايه؟ مشكلتنا الاساسيه في فتحه البق وانت نايم. لو بتفتح، يعني هي كل المشكله يا دكتور هشام فتحه البق. يعني هو فتحه البق بتعمل ايه؟ فتحه البق يا جماعه صيف وشتاء بتدخل هواء، سواء كان صيف هواء سخن، شتاء هواء ساقع، على طول على الصدر، يحصل مشاكل في الصدر، تتشخص بقى حساسيه، تتشخص ازمه، تتشخص اي حاجه، لكن مشاكل في الصدر. فتحت بقك وانت نايم وبتاخد هواء، هيعمل ايه؟ يعمل مشاكل في الحلق. هيعمل ايه في الحلق؟ يعمل التهابات، يعمل ريحه وحشه، يعمل نشوفيه، يعمل كل ما تتخيله في الحلق، ان هو يبقى تصحى الصبح ريقك ناشف، طول الليل بتاخد بق ميه، هو ده بسبب فتحه البق. طيب ايه تاني؟ بتاخد نفسك بالليل وانت نايم بصعوبه. دي بقى المشاكل والاعراض الجانبيه. طب يعني هيحصل ايه لما اخد نفسي بصعوبه؟ الله، ازاي هتاخد نفسك بصعوبه؟ تحميل زياده على القلب، يبقى مشكله على القلب، يحصل لك ارتفاع في ضغط الدم، يحصل لك مشاكل لغط، يحصل لك مشاكل كتير جدا في القلب. ايه تاني؟ يحصل ان كميه الاكسجين اللي بتاخدها وانت نايم قليله، تصحى حضرتك الصبح مدروخ، كسلان، همدان، هزيل، ضعيف، كانك ما نمتش وطول النهار عايز تنام. وياما شفنا فيديوهات عندنا هنا ناس كتير جدا بتنام وهي سايقه عربيتها، بتنام في الاجتماعات، بتنام في مناقصات، مشاكل كتير جدا جدا جدا. واكتر حاجات ممكن تقابلها ان انت تبقى قاعد وانت نايم فاتح بقك بالليل، الهواء يخش ينشف ريقك، طول الليل ريقك ناشف. يعني هو يا دكتور هشام الريق الناشف يوصلنا ان احنا ممكن يبقى عندنا مشكله؟ طب ما تيجي نشوف الحاجه سناء مشكله الشخير عندها كان شكلها عامل ازاي. انا عايزكم قبل ما تشوفوا الفيديو تاخدوا بالكم من حاجتين بس، مع كل الحاجات اللي هي بتشتكي بيها. تاخدوا بالكم من حركه لسانها وهي بتبلل شفايفها طول ما هي قاعده، مش مستحمله، شفايفها ناشفه زي العصايه زي ما بيقولوا. دي حاجه. الحاجه الثانيه، شوفوا قد ايه هي متنرفزه، متعصبه، مخنوقه، مش عايزه تتكلم، قرفانه، مع انها ايه؟ مع انها رايحه تعمل عمليه كمان ساعه. نشوف كده الحاجه سناء ومشكلتها ونرجع لكم تاني. اسمك ايه الاول؟ حاجه ايه؟ سناء عبد الشافي. حاجه سناء عبد الشافي. ازيك يا حاجه؟ ان شاء الله تسلم. انت مالك زعلانه وشايله الهم على فوق راسك ليه؟ من اللي انا فيه. مال اللي فيكي بقى؟ ايه اللي اللي فيكي؟ فيا ان انا عندي جفاف في ظهري وتعبانه. بالك قد ايه على كده؟ بقالي 5 سنين. 5 سنين؟ اه. طيب يعني ما رحتيش لحد وخدت علاج واديتك علاج ولا حاجه؟ انا رحت كل دكاتره انف واذن، ما حدش قالوا لك اداني ايه؟ عقد. قالوا لك ايه؟ لا قال لي عندك حساسيه، ولا قال لي عندك جيوب انفيه، وما حدش يعني قال لي ما حد، وناس كتير قالت لي ما تعمليش اللحميه. اللحميه؟ اه. طيب وانت النوم بالليل شكلك عامل ازاي ما وانت فيش نايم؟ نوم خالص. ليه بقى؟ من ايه؟ والله ما في نوم خالص. من ايه؟ من نشفان ريق. وايه تاني؟ وحاجه بتاكل في زوري من جوه. انت بتنامي مرتاحه وانت نايمه كده، ولا فيش خير وخنقه وشرقه في خنقه وفي شرقه وفي كحه وفي كل حاجه. طب ما تقولي نص الحاجات حتى اللي بتقوليها دي. ما انا بقولها، امال انا اقول ايه؟ قولي ايه تاني غير الكحه؟ مفيش حاجه للنشفان ريق. والشرقه بتقوم تصحي بالليل على شرقه؟ طبعا. بتصحي الصبح فايقه وكويسه ولا ايه؟ لا يا دكتور. ايه تصحي ايه الصبح؟ بصحى مخنوقه. بتصحي مخنوقه ولا زهقان؟ مفيش نوم خالص يا دكتور خالص. انا بقوم من النوم عينيا ورمه كل عين كده. من ايه؟ مش عارف. من قله النوم؟ من قله النوم. اللي بينام جنبك فيه؟ من الوجع في زوري، مش عارفه بقى. اللي بينام جنبك في الاوضه بيبقى قلقان وزعلان عشان بيعرف ينام جنبك ولا؟ بينام، بس بيبقى زعلان عشان انا اصلا ما بخليش ينام. من ايه؟ من التعب. التعب الصوت ولا التعب ان انت مش عارفه تنامي؟ لا عشان انا تعبانه اصلا. طب ما تخليه على ربنا. هنعمل بالله. وهتخف ان شاء الله، تبقى كويسه. ان شاء الله. ها؟ باذن الله. قولي يا رب بس ان شاء الله. يا رب. احنا هنروح عمليه النهارده ان شاء الله، وان شاء الله كده يعني زي ما بيقولوا ثقة في ربنا 100% ان شاء الله الشفاء هينزل باذن الله. ان شاء الله. قول يا رب. يا رب. ماشي؟ يا رب يا رب 1000 مرة. تشفينا وتشفي. خدتوا بالكم حضراتكم
قد ايه كانت متنرفزه، قد ايه كانت حالتها النفسيه معدومه، قد ايه كانت مش عايز اقول قرفانه الحقيقه من الدنيا ومن الحياه ومن كل شيء. يعني بصراحه وانا بكلمها، يعني انا كنت بكلمها وانا اولا مشفق عليها جدا، لكن الحقيقه يعني كنت قلقان. شوف هي حتى بطلع كلامها منها بالعافيه، مش عايزه تتكلم، ما عندهاش اي امل ان هي العمليه هتنجح. خلصني، عارفه اللي يقول لك خلصني واعمل لي العمليه وزي ما تيجي، وعارفه ان مفيش نتيجه. فعشان كده كنت بطلع منها الكلام بالعافيه وهي زهقانه وقرفانه. طيب عملنا لها كشفنا عليها طبعا، عملنا لها فحوصات تماما، عملنا لها منظار للحلق، عملنا لها منظار للانف، كشفنا على سماعها، عملنا لها زي ما يقولوا كده زي ما ربنا قال. تمام. طيب ما تيجي نشوف ايه اللي طلع منها، ونعلق كده على الصور اللي شفناها طلع من الحاجه سناء ايه، ونشوف بعد كده هنقول ايه. يلا. طيب احنا هنفرجكم الحقيقه على الصور اللي هي طلعت عملنا العمليه ازاي، وايه العمليه اللي اتعملت. الحقيقه لما شفنا بقها لقينا في عندها تضخم في اللوز فظيع جدا، لقينا عندها ترهل في سقف الحلق، لقينا عندها تضخم في اللهاه. يا دكتور هشام دي عندها 50 55 سنه هتعمل لها لوز؟ يا جماعه الموضوع مش موضوع لوز، الموضوع عمليه واحد عايش، عايزين نخليه يقضي بقيه حياته عايش في سلام ومبسوط عادي خالص. طبعا شفنا مناخيرها وانفها بالمنظار، لقينا عندها حاجز انفي معوج جدا. الله، ايه علاقه الحاجز الانفي بالشخير يا جماعه؟ ما احنا قلنا موضوع الشخير ده موضوع مرتبط بحاجات كتير جدا. موضوع مرتبط بسده في الانف، موضوع مرتبط بسده في الحلق، موضوع مرتبط كمان بالودان، ممكن يسد قناه استاكيوس ويعمل لنا مشكله في الودان. الحقيقه عملنا لها العمليه، عمليه استئصال اللوز والجزء اللي خلف اللوز، عملنا لها تجميل في سقف الحلق، عملنا لها تجميل في اللهاه، عملنا لها تقويم للحاجز الانفي. الصور ظهرت قدامنا، وادي حضراتكم شايفين اللي على الشمال دول اللوستين، والجزء اللي تحتيهم ده سقف الحلق، والجزء اللي تحتيهم ده استئصال للهاه. انا عايزكم تتخيلوا كل دون كان خارج من حلقها. يا ريت نقدر الصور تاني ولغايه ما انا اقول بس اللي بعديها. شفتوا الحاجز الانفي قد ايه؟ العظم اللي خارج من مناخيرها كل ده كان مكسر جوه مناخيرها. طيب الحقيقه انا ما بحبش اتكلم. هل الفيديو اللي بعديه جاهز وهي خلصانه؟ الحقيقه لما ما بحبش اتكلم كتير على الحاله، ما بحبش اتكلم كتير على الحاله شكلها عامل ازاي واتحسنت ازاي، انا بخلي الحاله نفسها هي اللي تتكلم وهي اللي تقول، وهي اللي تقول انا شكلي بقت عامل ازاي. انا عايزكم في الفيديو اللي جاي ده بعد ما عملنا العمليه واستأصلنا اللوز بسقف الحلق والحاجز الانفي، اول حاجه عايز حضراتكم تاخدوا منها حالتها النفسيه بعد 10 ايام من العمليه شكلها عامل ازاي. هل بنفس شده الاعصاب؟ هل بنفس الخنقه؟ هل بنفس القرفه زي ما بيقولوا؟ ها؟ الحاجه الثانيه المهمه جدا اللي انا قلت لكم لاحظوها في الحاله الاولانيه في الفيديو الاولاني، ان هي كانت بتبلل على طول شفتها او شفايفها بلسانها. طيب على فكره دي حاجه لا اراديه بتعملها. طيب هل هتعمل الموضوع ده تاني؟ هل هتبتدي تبلل شفايفها شكلها عامل ازاي؟ والاهم من كده ولادها اللي كانوا عايشين معاها نهار وليل، هل هم كانوا مستريحين معاها؟ هل هم كانوا بيقولوا لها على كل حاجه؟ هل هم بيخبوا عليها الكلام؟ هو ده الحقيقه اللي احنا عايزين نشوفه. ونشوف كمان الموضوع الشخير مش بس موضوع للشخص نفسه، مش بس الشخص نفسه هو اللي بيتضايق، سواء كان عنده قلب، عنده سكر، عنده خنقه. ها؟ طب نشوف الحاجه كده سناء بعد ما عملت العمليه بعد 10 ايام ورايها ايه، ونرجع لكم مره تاني. الحمد لله على سلامتك. طمنيني، وشك نور بعد العمليه اهو. الحمد لله. قولي لي بقى. بفضلك. فضل ربنا اولا واخيرا. بقول لك بفضل الله. طمنيني، اخبار الشخير ايه، والنفس اللي كنت تعبانه ونفسيتك؟ نفسيتي كانت تعبانه خالص. ودلوقتي بعد الحمد لله. الحمد لله دلوقتي. ايه بقى النفس؟ نفس اتعدل وكل حاجه قد، بس هو شويه تعب بسيطه باذن الله وهيوصل. بالك قد ايه عامله العمليه؟ 10 ايام. 10 ايام. العمليه كانت صعبه شويه؟ أوي. العمليه صعبه قوي، لكن على حسك صعبه خالص.
وبعد اهم حاجه بعد العمليه النتيجه اخبارها ايه؟ النتيجة كويسة الحمد لله، اللي عاوز يعمل لها ما يخافش ولا يتردد. يوم هتتحسني عن اللي قبله ان شاء الله. الشخير اخباره ايه؟ ان شاء الله ما فيش خير ولا اي حاجة يعني وزوجك الكريم اللي كلمني وكان زعلان عليكي اخباره ايه دلوقتي؟ كويس الحمد لله. انا هشوف ولادك بقى عشان هم اللي كانوا جايين ويعني كانوا زعلانين عليكي قوي. او علي والبيت كله والله كان زعلان. طب ودلوقتي اخبارهم ايه؟ دلوقتي الحمد لله بينا كويسين. الحمد لله. ربنا يكمل جميله يا رب. الحمد لله. ها طمني على الحاجه الوالده، عشان انت كنت جاي انت وانتوا الاثنين وكنتوا يعني زعلانين. قول لي بقى ايه الاخبار؟ الحمد لله، فضل من عند ربنا الحمد لله. ها طمني. كتير الاول عن الاول خالص يعني. ايه اللي اتحسن؟ لا كل حاجه بفضل الله يعني. هي دلوقتي كويس بتنام والنفس كويس، ما كانتش بتنام من الليل، النفس كان خنيق على طول وحرقان في زورها تمام. بطريقه رهيبه، واحنا كنا بنشوفها صراحه يعني، والواحد كان بيعيط من ورا ظهرها عشان ما تتعبش. ودلوقتي؟ لا ده كتير قوي الحمد لله. بتنام بنتها؟ هي بتنام بس هي شويه بقى العمليات منها لسه مأثره على زورها. طبعا 10 ايام. الاكل والشرب لسه شويه، بس الحمد لله فرق ما بين قبل العمليه. فرق كتير 100 على 100 كتير. فضل من ربنا. النفس عامل ايه عندها؟ لا هي 100 الحمد لله، مش كش من اي نفس خالص. الحمد لله. يعني بفضل الله. الحمد لله. فضل ونعمه من عند ربنا. الحمد لله. يعني الكلام اللي قلناه لكم قبل العمليه الحمد لله 100% بفضل الله. الحمد لله. يعني اعمل ادفع اللي ورايا واللي قدامي عشان خاطر اعرف انام. يعني قلت لها يا ست ان شاء الله ربنا ما بينساش حد يعني. الحمد لله. وهي بفضلك وبفضل ربنا، بفضل ربنا وبفضلك. الفضل ربنا. يعني كتير اول عن اول كتير. الحمد لله. كان بقالك كام سنه تعبانه يا حاجه في التعب؟ بقالي يمكن يجي 10 سنين عمالة اجري، وبقالي 5 سنين جري بجد، وبقالي سنة بقى خلاص الجفاف دي نشف كل حاجة في بقي. وبعد اسبوع ولا 10 ايام من العمليه انت اخبارك ايه؟ الحمد لله. الحمد لله. هتتحسني احسن حاجه ثانيه ان شاء الله. دكاتره كتير يا دكتور وقالوا لها ممنوع ما تعمليش العمليه دي خالص. اه ما تعملهاش. ليه؟ ما احنا خفنا. احنا يوم ما جينا نعمل عمليه بينا كلنا صراحه في البيت بيصلوا، واحنا هنا قاعدين في المستشفى مرعوبين. كذا دكتور رحنا له، ودكتور رحنا لدكاتره كتير قال ما عندكيش حاجه. ما عندكيش حاجه، عندك عيب خلق مناخيرك صغير كده، وهو مش هيعمل حتى لو عملت العمليه مش هيعمل اي حاجه ولا هيحسن اي حاجه. يا دكتور ابن الحل يكتب لها على علاج. احنا مش عاوزين علاج، احنا عاوزين تحسن. بيقول لك عندك جفاف. عندك جفاف. الجفاف ده ملوش علاج. الحمد لله يا حاج. عندك كام سنه؟ ربنا يبارك في عمرك. عندي 50 سنة. وعملنا عمليه، انت عارفه العمليه اللي عملناها؟ عارفة. احنا شلنا اللوز يا حاجه. أول مرة أسمع عن الحاجز الأنفي ده، ولا دكتور قال لي عندك حاجة. الحاجز الانفي وشلنا اللوز. شفتي بقى سنك لما بيشيل اللوز بيتحسن ازاي؟ الحمد لله. وبقيت والله ست طيبه جدا الحقيقه، وربنا كرمنا الحمد لله وكرمها الحمد لله بان هي الحمد لله بقت كويسه. الحقيقه انا يعني العيان هو احسن واحد يتكلم ويعلق على نفسه ويعلق على العمليه. ندخل على الحاله الثانيه بسرعه عشان وقتنا الحقيقه بيجري. الحاله الثانيه زي ما قلنا طفل عنده سنه مخنوق وما بيتنفسش وعلى طول مشاكل في صدره وعلى طول مشاكل في مناخيره، عنده سنه خدوا بالكم. والدته لفت بيه على كل الدنيا، وكل ايه مش الدنيا الدكاتره بس، ده كل كمان جيرانها اللي يقول لها اوعي تعملي عمليه، انت عايزه ترمي ابنك، انت عايزه تموتي ابنك، انت هتتجننتي عشان تعملي عمليه لابنك وهو عنده سنه. بس ما حدش زي ما بيقولوا كده مكوي بالنار الا الام، هي اللي ما بتنامش معاه، هي اللي على طول 24 ساعه نايمه. طيب الحقيقه انا عايز اوريكم شكوى الام وابنها قبل العمليه شكلها عامل ازاي. نشوف الفيديو ونرجع لكم تاني. محمد طارق، ابني عنده 1 سنة وشهر، ومن هو وعنده 9 شهور ابتدت معاه اللحمية دي، فاشتغلت خنقة في زوره ويشخر هو ونايم، وحتى هو صاحه برضه بيتكلم كده ودانه وتوجعه وبينفض في ودانه. فانا الاول افتكرت ودانه وبيرشح، قالوا لي رحت للدكتور وقال لي لحميه، فجيراني خوفوني منها قوي وقالوا لا ما تعمليش لحميه، ده لسه صغير، ازاي تعملي لحميه وهو عنده 1 سنة وشهر؟ فالدكتور قال لي عادي ما فيهاش حاجه، بس بصراحه انا اقتنعت اكتر بكلام الجيران لما خوفوني. فلما جيت هنا للدكتور هشام ووريها لي على المنظار وشفت ازاي هي تعبه ابني وخانقاه، فبصراحه اقتنعت بيه، وان شاء الله باذن الله بكره هنعمل عمليه وهنشوف محمد. خدتوا بالكم ان الام بتقول لفت واقتنعت بكلام الجيران؟ يعني شوف الصراحه بتاعتها دي. لا هي لفت على كل دكاتره مثلا
وانا جيت وقالوا لا، هي اقتنعت بكلام الجيران ان ما ينفعش تعمل له لحميه. دي حاجه. الحاجه الثانيه، هي ما اقتنعتش ان ابنها عنده لحميه الا لما شافتها بعينيها بالمنظار. دي نقطه مهمه جدا يا جماعه، ان لازم المكان اللي بنكشف فيه، المركز اللي بنكشف فيه، لازم يبقى مجهز بكل شيء، بادوات كشف، ادوات مناظير، ادوات علاج، سواء كان ليزر جراحي، سواء كان راديو، سواء كان ليزر علاجي. طيب الحقيقه المره دي انا مش هفرجكم بقى على صور اللحميه شكلها عامل ازاي، كبيره قد ايه، صغيره قد ايه، لا انا هاخدكم معايا وهنروح جوه اوضه العمليات نعمل العمليه للطفل اللي عنده سنه مع بعض. تعالوا نخش اوضه العمليات ونشيل اللحميه للطفل ونشوفها قد ايه ونرجع تاني. تمام. احنا دلوقتي بنعمل طبعا اللحميه بتاعه الطفل الصغير اللي عنده سنه زي ما حضراتكم شايفين اهو. حاجه هنطلع اللحميه دلوقتي. لا هذه اللحميه اهي اهي خارجه اهي. طبعا لحميه كبيره جدا. حضراتكم طبعا دخلتوا معايا جوه اوضه العمليات، لاحظتوا حاجه؟ لاحظتوا اولا وقت العمليه خد قد ايه؟ دي نمره واحد، عشان ناس كتير جدا تقول لك ده داخل يعمل عمليه، ماشي، بس هو الفكره على فكره يا جماعه في العمليه الوقت بتاعها وقد ايه كميه المخدر اللي الشخص بياخده. فانتوا لو شفتوا اللحميه بتاخد معانا وقت قد ايه بفضل ربنا، ما كملتش دقيقه. دي حاجه. الحاجه الثانيه، خدتوا بالكم ان حجم اللحميه قد ايه بالنسبه للطفل الصغير؟ الطفل كله عنده سنه. شفتوا اللحميه اللي انتوا شايفينها دي كانت سد مجرى الهواء والتنفس بتاعه خلف الانف. تخيلوا لما اللحميه دي تبقى موجوده وحد يقول لا ننتظر عليها لغايه ما يبقى عنده سنتين. سنتين لا، ده يا ريت حتى سنتين، ننتظر لغايه ما يبقى عنده 3 سنين. طب لما يبقى عنده 3 سنين الطفل هيفضل مخنوق ومقفول زي ما بنقول كده فتره 3 سنين كلها. هل ده منطقي؟ هل ده منطقي؟ طبعا لا. الحقيقه انا ما بحبش اقول الطفل حسن وما تحسنش. دايما التحسن بيبقى على لسان المريض اللي عمل العمليه او الشخص اللي هو عنده مشاكل بسبب العمليه، سواء الام. هي دي اكتر واحده تقدر تقول لكم. مهما انا فضلت اقول لكم ده اتحسن وبقى كويس، تعالوا نشوف الام بعد العمليه شكلها عامل ازاي، فرحتها شكلها عامل ازاي، ابتسامتها. هي نفسها بتنصح الامهات اللي زيها اللي عندها اطفال بايه. نشوف الفيديو ونرجع تاني. دل على سلامة محمد. الله يسلمك يا دكتور. اخباره ايه؟ طمنيني. الحمد لله ده بقى كويس قوي قوي. انا يا ريتني كنت عملتها من زمان. الحمد لله. يعني الحمد لله انت سمعتي الكلام. والله انا كنت خايفه الاول، لان ناس كتير قوي تقول لي لا ما تعمليهاش، ازاي ده عيل صغير حرام عليكي. ولدرجه ان لسه برضه اول امبارح واحده قابلتني لما بقول لها ده انا عملت لابني عمليه، راحت قالت لي وهان عليكي ترمي ابنك. اهو ابنها اهو. ربنا محمد كده نايم مرتاح خالص ما شاء الله. ايوه هايل. كان بينام كده قبل كده؟ لا ده كان يا دكتور الشهيره بتاعته وما اقدرش انام، انيمه على الجنب ده عشان انا نايمه جنبه، برضه الشخر انيمه على الجنب ده مش قادره انام من صوت التشخير بتاعه، تشخيره جامد. ودايما يا دكتور ينفض لي في ودانه، يعيط وينفض في ودانه. فانا الاول حتى مش في بالي خالص اللحميه، انا عاملاها ودانه. ورحت الدكتور مره واثنين المهم دلوقتي الحمد لله كويس؟ لا الحمد لله قوي قوي. انا والله بنصح كل ام ما تتاخرش على ابنها، لا في سن 9 شهور ولا 6 شهور ولا سنه ولا اقل من كده. بعد ما ولادتها باسبوع لو لاحظت كده ما تتاخرش عليه، لان اللي تعبته انا وابني صراحه مش عايزه اي حد يتعب التعب اللي انا تعبته. لان الدكتور بسم الله ما شاء الله الدكتور هشام انا طلعوا لي من اوضه العمليات كانه نايم. انا كنت عامله اطلعوا فيه شاش فيه دم فيه قطمه حاجه كده، ابدا وحياه ربنا كانه نايم. سلامة محمد انا شايفه نايم ما شاء الله وهادي ونفسه حلو ما شاء الله. ايه ده احنا كنا بننام الصبح يا دكتور. ياه والله كنا بننام الصبح ما كانش بينام اصلا، يعني ما لحقش اروح في النوم هلاقيه صحي، ما لحقش اروح في النوم انا تعبت اكتر منه.
فوالله ان هي لازم ما تتاخرش على ابنها في عمليه زي دي، وما تخافش. انا ابني اهو عملها وبعد اسبوع واديكم شايفينه انا جايه بيه وهو نايم زي الفل، مفيش اي حاجه. يا رب يشفيه ويشفي كل اللي زيه، ومش عايزه اي ام تتاخر على ابنها. طبعا سؤال مهم جدا بيدور في ذهن كل هو لما احنا عملنا العمليه للطفل اللي عنده سنه، عمليه اللحميه، هل اللحميه هترجع تاني؟ طبعا احتمال كبير جدا ترجع تاني، لان الاطفال الصغيرين دول الحقيقه عندهم مشكله في الانسجه بتاعتهم ان هو بيكون لحميات. هو السؤال هي لما شفتوا العمليه بتاخد وقت قد ايه؟ لكن شفتوا اولا وقت قليل جدا، لكن شفتوا التحسن شكله عامل ازاي؟ انتوا بقى تقيسوا هل نعملها عند سنه ولا نستنى عند 3 سنين؟ طبعا مفيش كلام عند سنه. نرجع بسرعه وناخد الحاله الثالثه بتاعتنا، وشواش في الودان. وشواش محمد عندنا شاب من الصعيد عنده وش في ودانه بقاله 5 سنين لف وداخ، لكن بقاله سنه بقى ولا كام شهر دلوقتي الوش ما بيسيبوش. بيقول ايه بقى؟ بيقول الوش عندي ال 24 ساعه ما بيسيبنيش. طيب هو ايه اسباب الوش؟ قلنا اسباب الوش كتير الحقيقه، من ضمنها ادويه بتتاخد، ادويه روماتيزم، مضادات حيويه على طول، ادويه مسكنات على طول. وانا بقول الكلام ده للناس اللي عندها لوز وبتاخد مضادات حيويه ومسكنات كتير، خدوا بالكم الكلام ده بيأثر على العصب السمعي. الناس اللي هم بنسميهم امراض مهنه، زي الناس الطيارين، الناس اللي بيشتغلوا في مطارات، الناس اللي بيشتغلوا في الدفاع الجوي في القنابل، الناس اللي بيشتغلوا في مصانع الحديد، في طرق على طول الحديد، اي اصوات عاليه مكن، كل الكلام ده يبقى عنده عرضه ان يحصل له مشاكل في السمع ووش في الودان. طب علاجه ايه؟ ادويه؟ طب علاجه جراحه؟ طب علاجه اي حاجه؟ طب ما تيجي نشوف محمد بيشتكي من ايه. وعلى فكره العلاج مع التشخيص في الفيديو اللي جاي دوت، نشوف محمد قال ايه وعالجناه ازاي بفضل ربنا وعملنا له ايه، ونرجع لكم مره تاني. الف سلامه يا محمد. تشتكي من ايه؟ بشتكي من الوشواش. بقاله 5 شهور. 5 شهور؟ 5 شهور. ما ريحش ولا يوم عندك؟ ولا يوم عندي ريح. ولا ساعه؟ ولا ساعه. ولا ساعه. ولا ساعه. بيضايقك في ايه؟ بيضايقني في الشغل وما بعرفش اركز. ما بعرفش اركز خالص. خدت على طول. خدت علاج قبل كده؟ خدت كتير علاج. في حاجه جابت نتيجه؟ ما فيش حاجه جابت نتيجه خالص. بص يا محمد، ان شاء الله طبعا احنا الوش ده من الحاجات الصعبه في علاجها جدا، وزي ما انا قلت لك، فاحنا ان شاء الله هنحاول باذن الله بفضل ربنا هنعمل لك حقن في ودنك، والحقن ده ان شاء الله هيضيع لك باذن الله الوش ده. تمام؟ فهنعمله وتدعي ربنا معايا باذن الله انه يجيب نتيجه. ان شاء الله. ماشي؟ باذن الله. بس. دي طبعا قطنه البنج، دي طبعا قطنه البنج اللي كنا حاطينها. ركز بس معايا يا محمد، هي حاجه بسيطه خالص. ان شاء الله كده خلصنا، وان شاء الله تلاقي نفسك بيت كويس. احنا كده خلصنا محمد، عملنا له حقن في ودنه بسبب الوش، عشان ان شاء الله نعالج الوش اللي في ودنه، وباذن الله هنشوفه بعد يوميا ونشوف النتيجه شكلها عامل ازاي، لان ممكن نعمل له كمان مره على حسب التحسن بتاعه. فنسيبك بقى دلوقتي ان شاء الله، وبكره. طبعا شفتوا حضراتكم العمليه خدت قد ايه؟ مفيش دقايق، مفيش الم، مفيش بنج كلي، مفيش دم، مفيش وجع، مفيش مشاكل خالص. وعلى فكره وكمان التكلفه اقل. قارنوا لو عملنا عمليه زي دي في مستشفى بتخدير كلي، بفحوصات قبليها، فتح اوضه عمليات، سرير، استهلاكات، قصه تانية خالص. برضه انا ما بحبش اتكلم التحسن شكله عامل ازاي. انا عايز بس نشوف الفيديو بقى على طول محمد، عشان الحقيقه وقتنا خلص يعني بسرعه جدا. نشوف محمد بعد العمليه، بعد اسبوع او 10 ايام، نشوف اخباره ايه ونرجع لكم مره تاني. يعني معلش اعتقد ان في صوت، لكن هو وانا متخمسين فيكم عرضه لكم مره تاني.
دي حاجه. الحاجه الثانيه يعني بعتذر جدا، وقتنا وحلقتنا خلصت بسرعه جدا جدا، كانت فيها يعني كبيره، كل حلقه بتاخد لوحدها. ففكركم بمراكزنا مره تاني: عياده المهندسين 85 شارع السودان المركز الرئيسي، والشيخ زايد في توين تاور، الى جانب طبعا عياداتنا ومراكز في الاقصر وفي اسوان وفي الوادي الجديد. وبقول لكم الخبر الجديد ان شاء الله عندنا عياده جديده او مركز جديد في بني سويف، ان شاء الله هنروحه الخميس اللي بعد اللي جاي. برضه دايما اقول ما تنسوش صفحتنا على الفيسبوك مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم، بعتولي بجاوب على كل اسئلتكم شخصيا كل يوم على مدار ال 24 ساعه. بعتولي حالاتكم الصعبه سواء كانت فيديوهات متصوره صوت وصوره، وانا بقول لكم رايي فيها، وخاصه حالات الشخير وخاصه الحالات اللي عامله مشاكل ما بين الزوجين. دي حاجه بفكركم ان انا لسه راجع من الاقصر واسوان الاسبوع اللي فات، وكم الحالات اللي شفناها والعمليات هنعرضها لكم تباعا ان شاء الله. مواعيد حلقاتنا كل يوم سبت الساعه 5، والاعاده جمعه صباحا. اوعوا تفتكروا ان حلقتنا خلصت، حلقتنا لسه ما خلصتش، ما بتخلصش الا بعد ما هتشوفوا ايه الحلقه اللي جايه. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، واترككم في حفظ الله وامنه، مع تحياتي حكيم الانف والاذن دكتور هشام ابراهيم. هل فعلا الشخير بيعمل مشاكل بين الزوجين وارتفاع ضغط الدم وكمان خنقة أثناء النوم؟ الليزر هو الحل. عايزة تكتشفي ضعف سمع طفلك وتأخره في الكلام وإمتى يحتاج سماعة أو زرع قوقعة وكمان جلسات تخاطب؟ لوز أطفالنا والحمى الروماتيزمية وحقنة البنسلين، وإمتى تروحي للدكتور وتقوليله ابني محتاج يشيل اللوز؟ كل ده في برنامج